يا جماعة، جينا توا للسندباد ومعايا بنت خالي voilée لابسة حجاب، ما خلوهاش تدخل خاطر ممنوع باش هي تعوم. D'accord، donc bien sûr انا طاقة فترة اخرى مش باش تعوم. اجا زايد، اجا، ما تحشمش، اجا. كيفاه؟ قالوا لي ما تعومش خاطرك مدعي. بربي؟ والله. قالوا لها ما تعومش، ما عندهاش حق في السندباد وعندها حق تدخل تقعد في لا، يوريهم ال piscine كيف انه اللي 160. يوريهم ال piscine. هذايا موجود في يحدث في تونس مازلنا، راكم ريتوها هي مثلا déjà، ديما نقولها تو اذا تدين اشتر، mais اهو ال piscine. Bien sûr انا ما في باليش هكا مسنسه بال côté الاخرى، انا اللي ما نقعدش.